أزول الفرح ذا مقراني دوغايا غالوني ثيكلت نظامي وكنا ونداوي la recette تاجديد الساقي ما كتوين بوغا وند الروز الروز بوساقي اي في السيغة موذية ضزيدان تزيدان مثامت شوية نعرز نيد نتدي restaurant نا زمرا ديني ضميك خاميك باغي يفيث ال poulet ياكي تغيضاوني يبوا ذي ال four نتاني غي بوالا اما روزاكي اما ال poulet ياكي او ندير كمية la vidéo تتاع كان كولاس j'aime كذا commentaire هاي سي la vidéo ياكي بوستاكيا ثباتي دواتوي ما فيه نتسبا. احلى سلام، احلى تحية لاحلى احباء احباء كولا، نقول لكم مرحبا بكم. اليوم كولا جبت لكم وصفات متنوعة، جبت لكم الروز، الروز يتمشى مع الدجاج والروز تاني يتمشى مع الكسرة. شكون اللي ما يحبش الكسرة؟ الكسرة تاع اليوم خرجت كاطو. الروز الروز ما نحكي لكمش على البنه والطراوه والدجاج تاني طيبته بلا four، خرج لونه رائع. donc تبعوا الوصفة، شوفوا كيفاش طيبته، تبعوني خطوة بخطوة، ما تنسونيش غير بال j'aime. ادنيني بسم الله ونكمل la recette نا la recette نا غير وساقي غنطفي ال poulet اسنان كيلي كولاس بويدي زيت وزمور راه شوية نسمن راه غاس تيفصلت تيشيرت راني غاس يا قاقا شوية الكركم شوية راس الحانوت شوية فيفيه بركان فيفيه زكاغ طوماطيش تبوط وجيختنا قيون طريبيه ميقيان طريبيه ادو غايا وسكمية غا شوية قيمة النظام فوالا ذاكي مرقاغ شوية شوية بومان ايوا كان كان يتشضر الزيت نوزمور خاطر ما كنزار زيت الزمور دي دقيقة تحرق ميك قيا طالبيه اسنار زروديه نا la carotte voilà. حبيباتي هنايا في la sauce حكمت بصله قطعتها رقيق، زدت له الدجاج الثوم التوابل، درت الكركم راس الحانوت العكري وشوية فلفل كحل وملح وطوماطيش طوماطيش تاع البواطه المركزة، وزدت له شوية زيت وشوية سمن، خليته يتقلى مليح ومن بعد مرقته بالماء وقطعت له الزروديه شرائح كيما شفتوا. نولوا الرز تاعنا. الرز حكمت شوية زيت وبصله مقطعه وبعد قليت البصل البصل والتوابل، درت له شوية فلفل كحل كركم وشوية راس الحانوت، خليته تقلى مليح وبعد مرقته بالماء حتى تغطى كامل. هم كي ثوايا ذا رزني طفى شوية الزيت شوية سميت البصل قيا غاديك السوق اللي ميح الرز نيا الرز هرت la quantité غيدا وني هوان. وبعد سيسينا تطفى سميت يا قاقرتهم شوية فلفل بركان شوية الكركم شوية سميت الكركم راس الحانوت الملح حتى جومبوتو يا زيد voilà. سيسينا ميك قياميه حيفدي la couleur اتمرقم سوامان ما كاستوي قد تغمم سوامان وبعد ميك سوا اتعاود ما تمرقم ذاني سوامان حاله ما يبان نفس تيبوين اتجمد يبان نفس تيبوين ما كاستويم اتويم ما دي تبان يبا parce que يبا سيسينا تسخسيم وسدام شوية la margarine وتغيقم وتجمد كمي تيبوين سيرا قنانيا خاطر بزاف يحمى ما تغمم ذيك مي شوية تيبوين. حبيباتي بالنسبة للارز قلت لكم مرقوه بالماء بعد ما تقليوه مليح، مرقوه بالماء حتى يتغطى كامل. كي تشوفوا تشرب من هذاك الماء النار تكون هادية، تشرب من كامل هذاك الماء. الا شفتوه مازال ما طابش نص طياب زيدوا له الماء تاني حتى تشوفوه طاب نص طياب. ومن بعد كي تشوفوه طاب نص طياب ديروا له شوية مارغرين وغطيوه حتى تطيب لنا la sauce كيما راكم تشوفوا. وبديت نسقي فيه باش هكذا نخليه يطيب يزيد طياب مع la sauce يكمل طياب مع la sauce باش هكذا يجي بنين وكل حبه تروح وحدها. ما كتواي ما رزني راني غاون داري غاس la margarine جيرت يستافا. ومن بعد سيسينا ثبويد la sauce ني قطرات كان واسمو سميتو la sauce ني وحدس الري غاس تسنقص غاس فورنو ماضي ماضي وتجي خلي تبوا ديال الغارضيس هكاكي ودي تبوا راه فتيكلت وذي فسيا يكون الناس ما سنقص مليح دينا غادي يب سياقيس اروزني تجي خلي بوا تبوا سياقيس وغايا تسبوا الكسرة الكسرة بوساكي خماغ تسورن رقاق كذورن ني غايماس خماغ كان البول البول هذا سانوغ شوية الزيت الملح ثغنجات السكر، ثغنجات تمشطوح ثقيغس، وثجمع سوامان، سميتي سقان الكسرة بوساكي حوايج شغل تقورات شوية من الكاطو. كمية كانت من لاستيسيس خدمة ولكن يدفع شغل الكاطو وتقرمش وتسوغ ذاك وندني غالا ذاك غاس السانوج نكيلي تحميه السانوج صافي تراخ يكون ديلا ولو كثير تراخ السانوج. حبيباتي كما كنتو تشوفوا الروز تاعي خليته يطيب على نار هادية بعد ما درت له لاصوص هذيك، باش هكذا كل حبه تخرج وحدها كما تاع المطاعم ويجي بنين يتشرب بالعقل هذيك لاصوص على غرضو. وبديت نوجد في الكسرة تاعي. الكسرة تاعي اليوم ما وجدتها بالسميده الرقيق والمتوسط، وبعد زدت له ملعقة كل بول درت له ملعقة ملح، زدت له شوية زيت، واسمو ملعقة سكر، ملعقة صغيرة تاع الخميره، وشوية سانوج. وهنايا بديت نجمعو بالماء. هنايا لازم تخليوها شوية قاصحة باش هكذا تجيكم تقرمش. وبعد في الاخير زدت له مكون خلاها مزيته au même temps كيما ال gâteau. donc كملوا la vidéo، ما تنساونيش غير بال j'aime وال commentaire، خاطرش هذا la vidéo تستحق تروح بعيد. كل هذه الوصفات خرجوا top، خرجوا ناجحين. ماذا بيا نشاركها معكم وتشاركوني وتشاركوها تاني مع اصدقاء تاعكم بال partage. ذكي ثوا ما تتجمع سوا ما نسي محذره parce que غرم المالوف ما ديباسي ذا سمان ذيو هذا الحاجة ثايض صافي ياق سياقي سياقي حالا ما ثويا بليك ثمية يال كل يوم تقيم ديك شوية طاغرت ماشي دغا تقورات ماضي ماضي مزرو mais بصح ثويا مزايد شوية par rapport وتحيو يالا voilà. هاد تجمع مكاكاكيا سينا نكينا تيديك ال plan travail واسكمية غتارك شوية ثويا la méthode ناروك ابغرم الماروك نهار الكسرة parce que c'est la façon كي تتارك المدن ماشي مثمثوت يكون تتارك هذا مثمثوت لان تسفوض ولا غاريني وتوغايد الحاجة النظام ذاكي غتكمصي ما تشري ما كاكيا هذا شريك شو اذا صغرس كانت صغرس من حتى وبيا اتتبي مكاكاكيا حاله ما ثويا تسوغاي la pâte ني lisse وكني عاون تفك ما تثقوم وتشقيق راه وتشري راه. حبيباتي هنايا الكسرة تاعكم لازم تعجنوها كيما نعجنوا المطلوع. هنايا لازم تقطعوها تقطع باش هكذا تولي مبسه من الداخل و même temps تخرج لكم الكسرة تاعكم كي نبداو نشكلوها بال rouleau تولي lisse من الفوق ما تتقطعش وما تتشققش. voilà لازم تولي العجينة هكذا. هنايا السر اللي دالها هذيك تكون مبسه درتها شوية زيت في الاخير باش هكذا تولي مبسه même temps كيما الكاطو تقرمش من الفوق وطريه من الداخل تحسيها شوية مزيته. على بها درت لها شوية زيت في الاخير خرجت ولا اروع. اتمنى تجربوها بهذه الطريقة ان شاء الله تنجح لكم هذه الطريقة، خاطرش انا نحب النتيجة تاع الكسرة تاع نهار اليوم. نتمنى برك تجربوها وتردوا لي بالاخبار. اذا ما كثويا vers la fin كي ميتهلكا كل يوم تقعد غير كل وياك تسوغايليس ادمعت شوية نزيت وزمور واري غاستي ولكن كان هذه يفك كاديني اسحس غير الزيت ني ما تستل و même temps تفكروش نكون نقاس تفكروش هم les gâteaux. وفغي غير تيا مثمثوت تيقاق تسقي فغي خت اكاكيا كي تفغي يتدينا الخطر دغا خدمة داكاكيا نكذاكيا اوليو خدمة سنة تحفوين بغي غنسلك شغيو تيرموا فرحين وذا مقران خدمة يو تحفولت mais ذاكيا تزمر ما تديفيزيم en deux وندفعت كان سنة سنة وسميس بوغروم تيمشطاحش كي مويا ماشي تيمشطاح مين كيني كوما فرحين وذا مقران ناس كانت تسلك عرفتي كلت وخدمة اكس اكس ال ماشي اكس ال اكس اكس ال تمقرات وثفغد اشكت كمية la vidéo اتويم ما دبونوك les plans وجدن. حبيباتي هنايا بديت نشكل الكسرة تاعي. هنايا تقدروا تقطعوها على زوج خاطرش normalement ندير زوج كسرات. mais بصح comme الطاجين تاعي كان كبير، حبيت نسلك شغلي ودرتها كسره كبيرة كما يقولوا، درتها كبيرة باش هكذا نطيبها على ضربه ونسلك. voilà كما راكم تشوفوا بداو التشكيل تاعها غير بالعقل. وهنايا وليت الارز تاعي خرج، شوفوا كيفاش خرج. كما راكم تشوفوا نقرب لكم الكاميرا مليح. هنايا مازال ما طابش وبدا النتيجة تظهر، كل حبه راحت وحدها. ذاكي ثودو غير ال poulet ني ديال المقيط فاغ شطي فيه فركان شط العقاقه زكوان شط الكركم شط الملح وبدي قيغد ديك ال poulet ني ويفغد اشكيل. هنايا حبيباتي في هذا المقطع ال poulet تاعي ما اسمو ما درتوش لل four، حمرته برك في المقلاة اللي درت لها شوية فلفل كحل، شوية ملح، شوية فلفل احمر، شوية كركم، شوية زيت. قليت هذاك ال poulet فيه وخرج تقول مشوي مشوي ماشي متجمر في ال four. هاي ليك نتيجة الاطباق تاعنا تاع نهار اليوم. شوفوا الرز كيفاش خرج، خرج كل حبه تطير وحدها، والبنه ما نحكي لكمش، والدجاج ما نحكي لكمش تاني، تقول مشوي ماشي واسمو مشوي على الجمرة ماشي مقلي في الزيت، والبنه تاني ما نحكي لكمش. نتمنى تجربوا وصفاتي وتردوا لي بالخبر. les plats ناغي وساقيا غاثنيك وجدن فغنت اشكيثن ونديني غا الرز كل ثاقي تروح وحدس. فكتاس كان كني قارن فكتاس الروح وسبوين اتويم باش اتوهم مكاش تسبويم parce que الناس تفكر القيمة غير وين تخدم. j'en suis sûre ادي فاغ على résultat اشكيث. او نتقرب غا الرز ني غام كي ديفاغ اشكيث مليح. كل ثاقيت وحدس ويسوارا مكادين يضو يعجنارا وينطي ياك ياراسن. كل ثاقيت وحدس والفنينس تلها مليح. تمني غتجرب كان les plats ينو les plats يا وندخل مع الساقيه. زريغ بلي كون عجبنا اطات ال poulet ني ذا نمشي دقيا ذي الزيت وتحكو غير فلاس تغيضا كني غاون ديك صغار نيك با. تمني غاهني تجربن وكون عجبن. حبيباتي اطباقي تاع نهار اليوم راهم واجدين، نتمنى تجربوهم ويعجبوكم. كولا تقولكم ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش بال commentaire. خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. اثاني هي وانا يتقلي في la recette نهار رز les restaurants كولا تبويا ونتيد en détail او نديني ان شاء الله تجرب موت رايسيم زغير كنا تجرب مكان وكنت خطو يالا كولا ونتيني ديما ونت تاوي غا جديد تراجعتي كان ونتي كان خمسين كنت بوسا دافونسي غا جديد سيس ونا لافونسي غا خطرني بلا يسوانا القيمة كان كالير او نديني جير كندي لهنا جير كندي ثلويث جير كندي لامانة تكلتني ان شاء الله.